اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم. المهم الغاليات، لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كي درتوا مع هذا البرد؟ كلشي بخير؟ اليوم البنات بغينا نشاركوا معكم طويجين ديال الدجاج بلدي مع البصله والزبيب. ها هي ماما تاهي راه كتسلم عليكم وبزاف. ها هي اللي غادي ديروا معكم ان شاء الله. عندنا تمايا واحد الفروج ديال الدجاج البلدي، العطريه والبصله والزبيب. العطريه فيها القرفه، الخرقوم، سكينجبير، الملح، البزار، الثومه ودويمه ديال الزعفران. الا الربيع اللي ما كديروش كيبقى لكم نتوما الاختيار، بغيتو ديروه ديروه، ما بغيتوش ويمكن لكم ديروه تقبطوه وديروه بحال اللي كنديرو في كسكسو. صافي، هنا دابا غادي ترقد هذاك الدجاج، غدير العطريه كيف ما كتشوفوا، درت الخرقوم ودارت القرفه وغادي دير سكينجبير، غدير غير شوية ماشي بزاف. صافي، وغدير البزار، الملح، العطريه اللي باقا. صافي، وغادي ترقدوا واحد شوية كيشرب. صافي، هادشي اللي كاين البنات. وكاينه البصله، تقريبا تما واحد 2 كيلو ديال البصله، وكاين الزبيب. صافي، هادشي اللي كيخص. هنا دارت معلقه صغيرة ديال البزار، غادي دير الملح، الملح غير شوية مع مازال غادي تعسل هذيك البصله، متقويوش الملح بزاف. صافي، هادشي اللي كاين البنات في هاد المقادير هادو باش يجيكم دجاج زوين. عرفتي البنات، هاد الفروج عرفتي راه جا غزال، جا بنين وجا معلك. عرفتي راه ما شهيتكم فيه، واللي كتوحم تسمح ليا بزاف، وراه كل واحد خيرو في دارو. حنا كنبغيو نشاركو معاكم داكشي اللي كنديرو. صافي، هذا ما كان. صافي البنات، هاهي دابا غادي دير الماء، غادي دير الثومه، يا ربي، غادي دير واحد جوج فصوص ديال الثومه متوسطين. صافي، وغادي دير شوية ديال الماء، تقريبا واحد نص كاس ديال الماء ما عامرش كاع. صافي، وغادي ترقد فيه الدجاج. هانتوما ان شاء الله غادي نشوفوا كلشي وتابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. وهذا واش تنقول لكم، يا ربي راه كنسى وحق الله. بغيت نقول لكم البنات، اللي ما مشتركاش في القناة اشترك وفرحوني، الله يعطيكم السر بالتعاليق ديالكم الزوينين. انا ما كنبخل عليكم بوالو، وكنبغي نشارك معكم الحوايج الزوينين والحوايج الايجابيين. هذا اللي ما كتشوف القناة ديالنا اول مرة تخلي لينا واحد like وواحد ال commentaire. ما الصراحة ما تفاعلتوش معايا في الفيديو ديال الحرشه، ما عرفتش علاش، ومع ذلك جات زوينة وما بخلت عليكم حتى شي حاجه، وريتكم بالتفاصيل ديالها باش تنجح معاكم وباش تجيكم زوينه. الله يعطيكم السر، خليو ليا التعاليق ديالكم زوينه، انا يلاه باديه وداكشي، شجعوني الله يجازيكم بالخير. هيا هنا في الطويجين دارت البصيله، دارت وحده ما غادي تقطعها دواور، غادي تفرشها هي الاولى، ودارت الزيت. صافي، هادشي اللي كاين. عرفتوا البنات راه كيجي زوين وكيجي بنين وكيجي معلك، ما شهيتكم فيه. هو الصراحة الدجاج البلدي اغلبية الناس وقيلا كيديروه في الرفيسه، حنا قلنا دابا نديروه في الطاجين باش بغينا نعسلوه، كيجي زوين. عندك حتى هاد الدجاج البلدي وحتى قنيه، حتى هما كيجيو زوينين بالبصله، كيجيو واعرين الصراحه. صافي، انا راه خلاتو ترقد واحد شوية بلا ما شربت العطريه، داك الدجاج شرب هذيك العطريه ديالو. صافي، ودارتو في الطويجين وغادي تكب عليه هذيك المرقه اللي بقات ليها، دير شوية ديال الماء وغتخليه يطيب بالمهل. عرفتو عرفتي العافية مهيله بزاف، عرفتي بحال عرفتي جا بحال طيب على الفاخر، جيت فيه واحد المذاق، واحد النسمه، يا سلام. ما نعاودش لكم، راه كيف ما كتشوفي الا كان كيبان لكم راه هذيك المريقه، راه شوف راه من الجناب راه كتبان لكم خاطر. انا كنقرب لكم الكاميرا مزيان باش تشوفوا باش ما كرهتكمش تذوقوا منه كاملين بقوة ما كنشكر فيه. صافي، من بعد ما الدجاج طاب واحد شويه، نقولوا كيف ما كنقولوا دخلوا الطياب، دارت البصله. نتوما عارفين البصله دغيا كطيب. صافي، الطاجين هذاك الدجاج غير دخلوا الطياب، صافي دارت عليه البصله. صافي. ودارت تقريبا هنايا واحد جوج معالق كبار عامرين ديال السكر ديال السنيده. صافي، ودارت الزبيب. صافي، هذا ما كان. صافي، غادي تغطي عليه وغادي تخليه يطيب بالمهل، ما تزيدوش عليه العافيه. اصلا البنات، الطواجن، اي طاجين، سوا ديال الخضرة ولا كيف ما بغى يكون النوع ديالو، ديما نقصوا العافية وخليوه يطيب على المهل. ها نتوما البنات، عرفتي جا بنين وغزال تبارك الله. ماما الله يخلي لها صحيحتها والله يخلي لها دوك اليديات اللي صاوبوا لينا هاد الطويجين البنين. شوفوا شحال جا معلك وجا غزال. ايوا شكرا لكم البنات، وخليوا لي التعاليق ديالكم، الله يرحم لكم الوالدين والله يسهل عليكم كاملين. واي وحده، انا كندعم معاكم، اي وحده كتمنى اي حاجة في خاطرها كتمناها، الله يعطيها لها والله يفرحكم. وفرحوني حتى انا معاكم البنات، وشاهدوا اي فيديو كنلوح، شاهدوه وخليوا لي التعاليق ديالكم زوينه. وشكرا لكم بزاف، انا غنبقى نشكر فيكم بزاف البنات، ولا الله يخليكم ليا. ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه عليكم.